واللي ما عجبوش الحال على la position اللي خديت يدو في زبي. انا j'ai arrivé à ce point par ma conscience، ماشي انا غادي نتجاهل باش نبان انا سلمي. انا ماشي سلمي مع العدو، انتم اعداء الانسانيه.